بعالم اليمن الديمقراطي ونشيده السابق يعود خطاب التشطير إلى الواجهة من جديد، لكن هذه المرة من العاصمة السعودية الرياض، في محاولة لإحياء صوت الانفصال تحت لافتة اللقاء التشاوري الجنوبي. اللقاء الذي قادته مجموعة من القيادات السابقة في المجلس الانتقالي المنحل يتقدمهم عضو مجلس القيادة الرئاسي أبو زرع المحرمي، بدا وكأنه إعادة إنتاج لنفس المنظومة السياسية التي قادت مشروع التصعيد المسلح وأوصلت جنوب وشرق اليمن إلى حافة الفوضى. المفارقة أن الشخصيات التي ظهرت في اللقاء هي ذاتها التي أعلنت في وقت سابق حل المجلس الانتقالي بعد فشله وانكشاف رهانته الإقليمية، قبل أن تعود اليوم لتطرح المشروع نفسه بأدوات مختلفة لكن بذات المضامين الانفصالية المؤسفة في محافظتي حضرموت والمهرة. في البيان الذي تلاه أبو زرع المحرمي جرى تقديم اللقاء بوصفه تعبيرا عن إرادة جنوبية جامعة تسعى إلى حل عادل وآمن لقضية الجنوب بعيدا عن الصراعات، مع التأكيد على أن الرياض تمثل فرصة تاريخية لرعاية حوار جنوبي يفضي إلى تسوية سياسية شاملة. غير أن اللغة المستخدمة والرموز التشطيرية والمطالب التي جرى التلميح إليها تكشف أن جوهر الطرح لا يزال يدور حول استعادة ما يسمى بدولة الجنوب العربي، وهو ما يضع اللقاء في تناقض مباشر مع مسار استعادة الدولة اليمنية ومع الترتيبات الإقليمية والدولية التي تقوم على وحدة اليمن ضمن صيغة سياسية جديدة. اللافت أن المحرمي ذهب أبعد من ذلك حين نسب إلى المملكة العربية السعودية موقفا داعما لاستعادة دولة الجنوب وحق تقرير المصير، وهو ما ذهب إليه أيضا القيادي في المجلس الانتقالي أحمد سعيد بن بريك حول التمسك بدولة الجنوب دون سقوف سياسية أو شروط مسبقة. ويثير هذا الطرح تساؤلات واسعة حول دقة هذا الادعاء وحدود توظيف اسم المملكة في صراع داخلي شديد التعقيد وموقف المملكة الفعلي. يأتي هذا اللقاء ضمن سلسلة تحركات أوسع لإعادة فرز التيارات الجنوبية، حيث تتزامن لقاءة الرياض مع مشاورات يقودها عضو مجلس القيادة الرئاسي ومحافظ حضرموت سالم الخنبشي في الداخل الحضرمي، بهدف بلورة مقاربات سياسية أقل تصادمية وأكثر انسجاما مع منطق الدولة الاتحادية ونظام الأقاليم.